السلام عليكم، مرحبا بكم معنا اليوم في فيديو جديد. اليوم على القناه، اليوم جينا نجيب لكم واحد les articles صراحة زوينين وشي حاجة اللي زوينه، وجبنا لكم فيديوهات ديال السلعة اللي كنجيبو باش تشوفوها en réel، تشوفوها فيديو، ماشي بحال فاش كتشوفوها في التصويره عند مول السلعه. حنا جبناها لكم فيديو. كنتمناو انه يعجبكم هذا الفيديو. ما تنساش كما كنقول لكم احباباتي وخوتي، ما ديروا لنا partage، abonner، j'aime، شي commentaire زويون اللي يطلع لنا المعنويات ان شاء الله ونزيدوا باش نستمروا في هذا الشيء هذا اللي كنديروا. اليوم جبنا لكم واحد كوكوط ديال 4 يترو كما كتشوفوا، 4 يترو لاماكوم كما كتشوفوا. هي الصراحة inox زوينه. نجيو نحلوها لكم من الداخل باش تشوفوها كي دايرة من الداخل. كما كتشوفوا هذه الغطاء ديالها، ها هي البلاصة ديال الصفاره كما كتشوفوا كيفاش كنسدوها وكنحلوها، والجليده ديالها. هما راه دايرين جوج جلدات باش الا خسرت لك هاد الجلدة. كما كتشوفوا هذه الجلدة الاخرى كنشوفوا هاد القشه هذا ديالها حتى هي الجلدة اللي كتكون فيها لداخل. هذيك ما محلولاش، فيها غير هادوك اليدين وفيها الصفاره كما كتشوفوا. الصفاره ها هي ديالها، الصفاره صراحة متيوله زويونه، وفيها هادوك اليديدات اللي كنلصقوا كما كتشوفوا. وهذه الكوكوط ديالنا 4 يترو. من الاحسن فاش تكونوا تاخذوا كوكوط خذوا هذاك اللي لتحت ديالها ثقيل. شفتوها صراحة مزيانه على الداخل ديالها inox. شكرا لكم. ندوزو l'article الثاني. هذا الطاقم ديال التوابل 10 ديال القطع كما كتشوفوا. ها هو نحلوه لكم باش تشوفوه من الداخل حتى هو. نجيبوا لكم les articles تشوفوهم كما هما. حلي لنا الاخت عفاك القراعين نشوفوهم كيفاش كيكونوا. ها هما الصراحة تيجيو زوينين. وحده ديري فيها الزيت البلدية، اخرى ديري فيها الزيت الرومية كما كتشوفوا. هادو ديال العطريه الصغار شفتوهم inox، ما كيتصداو ما حتى شي حاجة، وباثمنه جد مناسبة. اي article عجبكم خليو لنا commentaire باش نقول لكم الثمن ديالو وكيفية ديال التوصيل. كاين توصيل المغرب كامل ان شاء الله. هادو ديال العطريه ديال ماشي ديال العطريه، سمحوا لي، هذه كيديروا فيها اتاي، ديري فيها السكر، ديري فيها المليحه كما كتشوفوا. ندوزو l'article الاخر ان شاء الله. هذه عصارة طاطاش كما كتشوفوا ديال المانيا، صراحة زوينة، 4 في 1، يعني فيها 4 ديال الاستعمالات. نحلوها لكم حتى هي باش تشوفوها عن قرب وتشوفوا داك الشيء اللي فيها لداخل. كما كتشوفوا هادو هما les articles اللي كاينين في الداخل ديال نتاع طاطاش. ها هو الكاس، الكاس راه فيه شنو نقول لكم، راه فيه العبارات، العبارات ماشي يبانوش ليا. ها هما هادو، هذا الراس هو اللي كنستعملو فيه باش كنستعملو فيه كلشي كما كتشوفوا. ها هو الواحد، هذه كاين الواحد وكاين الجوج كما كتشوفوا. هذا الراس هذا نقدروا نركبوا فيه هذا كما كتشوفوا، كنركبوا فيه هذا، ويمكن عاوتاني كما كتشوفوا، ويمكن عاوتاني كنركبوه حتى في هذه الثانية هذه. غير بشوية عليها حتى كتفيكسا صافي. ها هي مفيكسيه كما كتشوفوا، شفتوا هي مفيكسيه، يعني شي حاجة زوينة و pratique. ندوزو l'article الاخر اللي من موراه. هذه واحد القراده كما كتشوفوا، منها قراده منها بانيو كما كتشوفوا. ها هي دابا، ها هي رجعوها بانيو. فاش كتقردي انت داكشي اللي غتخدمي به كترجعيها بانيو. وهذيك كما كتشوفوا المجيره ديالها باش تكبوا الماء الا ساليتو. ها هي صراحة pratique زوينة، وفي نفس الوقت تتخدمي بها جوج الحوايج. ندوزو l'article اللي من موراه. هذا بانيو ومنو شبكة، حتى هو بحال هذاك القراده اللي هي كترجع بانيو. هذه شبكة وكترجع بانيو، فيها جوج، فيها كبيرة وصغيره كما كتشوفوا. ها هي شبيكه. كما كيبان لكم ها هي هكا، وكنرجعوا الشبيكه. صراحة تيجيو pratiques، تيجيو زوينين، كنتمنى حتى هما يعجبوكم. هادو des silicones كما كتشوفوا كيغطيو بهم الطويصات، تيغطيو بهم الكيسان، تيغطيو بهم اي حاجة كتستعمليهم. كاين فيهم اللون الابيض واللون الازرق، فيهم 6 ديال البياسات كما كتشوفوا. هذا الزرق ديالهم ها هما، كاين فيهم اللون الابيض واللون الازرق. ها الابيض ديالهم، هذا اللون الابيض وكاين اللون الازرق. ندوزو l'article اللي من موراه. هذا واحد ال porte كيديروا فيه طبيصلات كما كتشوفوا ديال الخشب صراحة، وخشب زوين. ديروا فيه الزليفات اولا ديروا فيه بزاف تاع الحوايج كما كتشوفوا. كيستعملوا هادو تباركه بزاف. كاين المربع وكاين المدور، كتهزي به كديري فيه داك الطبيصلات الصغيورين اللي تيكونوا ديري فيهم confiture، ديري فيهم الزبيده، ديري فيهم سميتو وتهزيه. كيجي صراحة واحد style زوين ومنظر هائل، وكنتمنى انه يعجبكم الفيديو. شكرا لكم على حسن التتبع ديالكم وحيت شفتوا الفيديو ديالنا كامل. اي article عجبكم خليو لي commentaire ونقول لكم الثمن ديالو. وكما كنقول لكم ديما نجيب لكم الجديد، من غير انني باش نبيع لكم نجيب لكم l'article en réel تشوفوه بعينيكم وتشوفوا واش زوين ولا خايب. حيت كما كتمشي تشري كتشوفي شي حاجة من الانترنت ما كتصدقش ليه. كنتمنى انه يعجبكم الفيديو. شكرا لكم بزاف بزاف ومرحبا بكم.